جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف. إذا كنت تواجه مشاكل مع شاشة أو بطارية جهاز لينوفو يوكي 530 اس الخاص بك، فلا داعي للقلق. في هذا الدليل سنساعدك خطوة بخطوة لتغيير الشاشة والبطارية. قبل البدء تأكد من أن لديك الأدوات المناسبة: مفكات دقيقة، أداة فتح، ولصق جديد. أولاً، قم بإيقاف تشغيل الجهاز وفصل جميع الكابلات. ثم، باستخدام المفك الدقيق، قم بإزالة البراغي الموجودة في الجزء السفلي من الجهاز. بعد إزالة البراغي، استخدم أداة الفتح بعناية لفصل الجزء السفلي من الهيكل عن الجزء العلوي. يجب أن تكون حذراً هنا لتجنب تلف المكونات الداخلية. بمجرد فتح الجهاز، ابحث عن البطارية. ستجدها مثبتة بأزرار أو براغي. قم بإزالة البراغي أو الأزرار باستخدام المفك. تأكد من توخي الحذر عند فصل كابل البطارية، حيث يمكن أن يتسبب ذلك في حدوث قصر كهربائي. بعد إزالة البطارية، يمكنك الآن تغييرها بأخرى جديد. تأكد من أن البطارية الجديدة متوافقة مع طراز جهازك. الآن، دعنا ننتقل إلى الشاشة. ستجد الشاشة مثبتة بواسطة براغي أو لاصق. إذا كانت الشاشة متصلة بواسطة براغي، قم بإزالتها. أما إذا كانت مثبتة بواسطة لاصق، استخدم أداة الفتح لفصل الشاشة عن الإطار. بعد إزالة الشاشة القديمة، قم بتنظيف السطح جيدا ثم ضع الشاشة الجديدة بعناية. تأكد من توصيل الكابلات بشكل صحيح. بعد استبدال الشاشة والبطارية، يمكنك الآن إعادة تجميع الجهاز. ابدأ بتثبيت الجزء السفلي مرة أخرى باستخدام البراغي التي أزلتها سابقا. تأكد من أن كل شيء في مكانه قبل إحكام البراغي. بعد الانتهاء، قم بتشغيل الجهاز وتأكد من أن كل شيء يعمل بشكل صحيح. إذا كنت غير مرتاح للقيام بهذا العمل بنفسك، يمكنك الاستفادة من خدمة التشخيص المجاني التي نقدمها. يمكننا أيضا استلام الجهاز من منزلك وإعادته بعد الإصلاح. عادة ما تكون أسعار تغيير الشاشة والبطارية في حدود من 100 إلى 150 دولار حسب المكونات المطلوبة. لا تتردد في الاتصال بنا لمزيد من التفاصيل. جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف.